السلام عليكم، اهلا بيكم في قناة كروشيه كافيه. فيديو النهارده هنشوف طريقة عمل سليبر شكله جميل جدا جدا، وانا راعيت في تصميمه ان هو يكون سهل وعملي ومريح في اللبس. السليبر ده بمقاس من 38 لحد 39، وطبعا هوضح لكم اثناء الشرح ازاي ان انتم ممكن تعملوه بجميع المقاسات سواء للبيبيات والاطفال، وكمان لو انت حجم القدم عندك اكبر او لو عاوزة تعمليه بمقاس رجالي. فان شاء الله تستفيدوا، ويلا بينا نبدأ. لعمل السليبر او البوت هتحتاجي شلة ونص او 150 جرام من اي نوع خيط متوسط السمك. انا بالنسبة لي هستخدم خيط اليس باركم او برسم، بيتقال عليه الاسمين عادي، واليس باركم يعتبر من الفئة الاقتصادية اللي بتنتجها شركة اليس، فهو خيط تركي جودته كويسة وبسعر مناسب جدا. والخيط ده انا كنت اتكلمت عنه قبل كده انه من انسب الخيوط اللي تشتريها على طول اول ما تبداي تتعلمي كروشيه، وكمان حتى لو انت محترفة بس بتدوري على خيط صوف بجودة كويسة وسعر معقول. هستخدم معاه ابرة 3.5 ملي، بس لو ايديكي مشدودة في الشغل، او هتستخدمي نوع خيط تاني برضو متوسط السمك بس حاسة انه ارفع شوية، ففي الحالتين هتحتاجي ابرة 4 ملي. خيوط اليس باركم متوفرة عندنا في شركة الفجر، الوكيل في مصر لخيوط اليس وهيمالايا. تقدروا تطلبوا منهم بأي كمية سواء قطعي أو جملة عن طريق التواصل على رقم الواتساب اللي هيظهر على الشاشة. نبدأ شغلنا بعمل الدائرة السحرية، أو ممكن إنه نشتغل 4 سلاسل ونقفلهم بمنزلقة، وداخل الحلقة هنشتغل 12 غرزة عمود. ال 12 غرزة عمود دول مناسبين لمقاسات الكبار أو اللي هم المراهقين فوق سن 10 سنين والكبار بشكل عام، وبقية المقاسات التانية هوضح لكم عدد العواميد بعد شوية، بس الأول نبدأ نشوف خطوات الشغل. فهنبدأ بعمل الدائرة السحرية، او زي ما وضحت ممكن تبداي ب4 سلاسل وتقفليهم بمنزلقه على حسب الاسهل عليكي، وهنرتفع ب2 سلسله للتثبيت. 1 2. الاتنين سلسله دول ملهمش اي علاقه خالص بعدد العواميد، دول سلاسل بس للارتفاع والتثبيت. وهنبدا داخل الحلقه نشتغل 12 غرزه عمود، ومهم جدا جدا المبتدئين يستخدموا علامات الغرز، يعلموا اول غرزه عمود حرف الفي لاول غرزه عمود زي ما دايما بقول لكم، عشان مهم جدا انه نهتم بالعدد ونتأكد ان احنا الاعداد عندنا صحيحة. فده العمود رقم 1 داخل الحلقة، العمود رقم 2، وهكمل لحد ما يبقى اجمالي عدد العواميد داخل الحلقة 12 غرزة عمود. خلصت 12 غرزة عمود، زي ما وضحت ارتفاع السلاسل مش هنحسبه معانا، فانا عندي 12 غرزة عمود بدون ارتفاع السلاسل، وهبدأ انه اقفل الحلقة. هسحب الخيط وهروح على اول غرزة عمود حرف الفي لاول غرزة عمود. لو انتي بتتلخبطي زي ما وضحت مهم جدا ان انتي تعلميه. واسفل حلقتين حرف الفي هنقفل بمنزلقة. هسحب الخيط واسحب الخيط من الحلقة اللي على الابرة. عدد العواميد اللي بنبدأ بيها واللي بيحدد لنا مقاس وش او عرض القدم، اللي هو منطقة الصوابع مش طول القدم. فبالنسبة للأطفال اللي أقل من 5 سنين هنبدأ بعمل 7 عواميد، من 5 ل10 سنين هنبدأ بعمل 8 عواميد. الأطفال والمراهقين فوق سن 10 سنين أو الكبار بشكل عام زي ما شفنا هنبدأ بعمل 12 عمود. طيب لو انتي عاوزة تعملي مقاسات رجالي، أو لو انتي عارفة ان وش القدم عندك عريض وبيحتاج ان الجزء ده يبقى واسع شوية، فهتبدأي بعمل 10 عواميد. طبعا هتستغربوا ازاي المقاس اللي قبليه بنبدأ بعمل 12 عمود، وفي المقاسات الأكبر أو المقاسات الرجالي هنبدأ بس بعمل 10 عواميد، يعني عدد العواميد هيبقى أقل. هوضح لكم طبعا السؤال ده في الخطوة اللي بعدها. فهنكمل هنا بعد ما خلصنا ال 12 غرزة عمود، هنبدأ نشتغل تزايد في الغرزة التانية بس، بحيث انه اجمالي عدد العواميد في راوند رقم 2 ده هنا راوند رقم 1، راوند رقم 2 هيبقى اجمالي عدد العواميد 18 غرزة. فهرتفع ب2 سلسلة، 1 2 داخل نفس الغرزة اللي هي أول غرزة اللي أنا قفلت فيها بمنزلقة وارتفعت بالسلاسل. هبدأ أشتغل غرزة عمود واحدة بس. طبعا زي ما احنا عارفين وشفنا في الفيديوهات اللي قبل كده ان برضو ارتفاع السلاسل ده في الدائرة ملوش اي علاقة خالص بعدد العواميد، دي بس مجرد سلاسل للارتفاع. فبعد ما ارتفعت 2 سلسلة في نفس الغرزة اشتغلت اول غرزة عمود، دي الغرزة رقم 1. مهم جدا جدا اللي بيتلخبطوا يستعملوا علامة الغرز ويعلموا اول غرزة. وفي الغرزة اللي بعدها هبدأ اشتغل تزايد غرزتين في نفس الغرزة.
هكرر نفس الخطوات في الغرزة اللي بعدها هشتغل غرزة عمود واحدة بس، وفي التانية تزايد غرزتين عمود في نفس الغرزة، اللي بعدها هشتغل غرزة واحدة، في التانية هشتغل تزايد ونكرر. وزي ما وضحت مفروض يبقى عندنا 18 غرزة عمود. وصلت لنهاية الراوند واخر حاجة عندي تزايد، وتأكدت ان عدد الاعمدة عندي 18 غرزة عمود. وزي ما دايما بقول لكم في فيديوهات الدائرة، وشفنا في اكتر من فيديو قبل كده، انه دايما بقول لكم ناخد بالنا من الغرزة الموجودة هنا. دي مش غرزة ومش هنشتغل فيها، دي غرزة المنزلقة اللي احنا قفلنا بيها في الراوند اللي قبله. وانس ان احنا بنوصل لنهاية الراوند وبينتهي عندنا بالتزايد ونتأكد ان عدد الاعمدة صحيح، خلاص بنروح على طول على اول غرزة، بنتجاهل ارتفاع السلاسل وبنروح على اول غرزة عمود بدأنا بيها ونسحب الخيط ونقفل بمنزلقة. طيب بالنسبة للمقاسات التانية بقى، التزايد هيبقى عامل ازاي؟ زي ما وضحت انه الاطفال اقل من 5 سنين هنبدأ بعمل 7 عواميد بس. التزايد في راوند رقم 2 هيبقى في كل الغرز، مش هيبقى في الغرزة التانية. فالاطفال اقل من 5 سنين لو انت بدأتي بعمل 7 عواميد هتشتغلي تزايد في كل الغرز، بحيث انه في راوند رقم 2 هيبقى عندك 14 غرزة عمود. من 5 ل10 سنين هتبدأي ب8 عواميد برضو في راوند رقم 2. التزايد هيبقى في كل الغرز بحيث هيبقى عندك 16 غرزة عمود. الكبار فوق سن 10 سنين زي ما شفنا هنبدأ ب12 عمود التزايد في الغرزة التانية بس، بحيث انه هيبقى عندنا 18 غرزة عمود. المقاسات الاكبر لو انت عاوزة تعملي وش القدم يبقى اعرض زي ما وضحت هنبدأ بعمل 10 عواميد، والتزايد هيبقى في كل الغرز في راوند رقم 2. فالمفروض هيبقى عندنا 20 غرزة عمود. فده هيوضح لنا سبب ازاي ان احنا بدأنا بعدد عواميد اقل، لانه التزايد هيبقى في كل الغرز فهيبقى عندنا 20 غرزة عمود للمقاسات الاكبر. ان احنا خلصنا راوند رقم 1 و2 بنفس الاعداد وبنفس خطوات التزايد بالظبط اللي وضحتها، فخلاص كده احنا حددنا مقاس السليبر. بعد كده الخطوات كلها هتبقى في منتهى السهولة، وهنبدأ على طول نشتغل في الغرزة الاساسية للسليبر. فهبدأ في راوند رقم 3 هرتفع ب2 سلسلة، 1 2. الاتنين سلسلة دول ملهمش اي علاقة خالص بالاعداد ولا اي حاجة، دول بس مجرد سلاسل الارتفاع. في نفس الغرزة هبدأ اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود. طبعا غرزة الكلاستر احنا شفناها في كذا فيديو قبل كده بس هفكركم بالخطوات. بعد ارتفاع ال2 سلسلة في نفس الغرزة هلف الخيط مرة واحدة، همر داخل الغرزة وهسحب الخيط، هرتفع بيه لفوق شوية وهطلع من حلقتين كأني بالظبط هشتغل غرزة عمود بلفة بس مش هكملها للآخر. فهرتفع بالخيط لفوق شوية وهطلع من حلقتين بس. هلف الخيط كمان مرة برضو كأني هشتغل غرزة عمود، وهمر داخل نفس الفراغ واسحب الخيط واطلع من حلقتين بس. بعد كده هلف الخيط واطلع من كل الحلقات الموجودة على الابرة. انا كده اشتغلت غرزة كلاستر. بعدها سلسلة واحدة وداخل نفس الغرزة هشتغل كمان غرزة كلاستر. فهلف الخيط داخل نفس الغرزة كأني هشتغل غرزة عمود بالظبط، بس هرتفع بالإبرة لفوق شوية، هلف الخيط واطلع من حلقتين ومش هكمل للآخر. ألف الخيط واشتغل غرزة العمود اللي بعدها داخل نفس الغرزة، ارتفع لفوق شوية، اطلع من حلقتين ومش هكمل الاخر. كده بقى عندي 3 حلقات فوق على الابرة. هلف الخيط واطلع من كل الحلقات الموجودة على الابرة. يبقى انا كده اشتغلت داخل اول غرزة بعد ارتفاع ال2 سلسلة زي ما قلنا ملناش دعوة بيه. هنبدأ بعد ال2 سلسلة نشتغل كلاستر سلسلة واحدة، وداخل نفس الغرزة كمان غرزة كلاستر. فبقى عندي كلاستر سلسلة كلاستر. هفوت غرزة واحدة بس، في اللي بعدها هكرر نفس الخطوات. طبعا مش هرتفع بسلاسل، خلاص انا بدأت الراوند، فهبدأ على طول اشتغل اول غرزة كلاستر. هرتفع بالابرة لفوق شوية، هطلع من حلقتين، الف الخيط العمود التاني داخل نفس الغرزة واطلع من حلقتين، الف الخيط واطلع من ال3 حلقات اللي على الابرة. بعد غرزة الكلاستر سلسلة واحدة، هلف الخيط واشتغل على طول الغرزة اللي بعدها، حلقتين، هلف الخيط العمود التاني، حلقتين، 3 حلقات، واكرر لنهاية الراوند. بفوت غرزة واحدة بس، في اللي بعدها بشتغل كلاستر سلسلة كلاستر. وصلت لنهاية الراوند وده شكل الشغل عندي.
والغرزة اللي احنا شفناها دي اسمها كلاستر في ستيتش. هي بالظبط نفسها غرزة حرف في اللي شفناها في الفيديوهين اللي قبل كده، بس زي ما شفنا ان احنا بدل ما بنشتغل عمود سلسلة عمود بنشتغل كلاستر سلسلة كلاستر. فاحنا خلاص بقى هنسمي كل كلاستر سلسلة كلاستر هنسميها حرف في. في الراوند اللي قبله كان عندنا 18 غرزة عمود، وهنا اشتغلنا في غرزة فوتنا غرزة، يعني المفروض ان عدد حروف الفي هيبقى نص العدد في الراوند اللي قبله، فالمفروض ان انا هنا في عندي 9 حرف في. فلو عدينا كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9، نفس الخطوات بالظبط هنكررها في المقاسات التانية. فلو انا عدد العواميد هنا عندي 14 في الراوند ده المفروض يبقى عندي 7 حرف في. لو عدد العواميد هنا عندي 16 في الراوند اللي بعده هيبقى عندي 8 حرف في. المقاسات الاكبر لو انت هنا عندك 20 عمود فطبعا عدد حروف الفي هيبقى 10. لما بنتأكد ان احنا عدد حروف الفي عندنا مظبوط على حسب المقاس اللي احنا بنعمله، طبعا احنا هنا ماشيين بنفس التسلسل، فبعد حرف الفي الاخير اتفضل عندي غرزة هفوتها وهبدأ انه اقفل الراوند، وهقفل بمنزلقة هنا في حرف الفي اللي موجود هنا في ارتفاع الكلاستر. فهنا في حرف الفي اللي هو قبل السلسلة هنقفل فيه بمنزلقة. هنبدأ في الراوند اللي بعده، وعاوزة اوصل لفراغ السلسلة الموجود هنا، فهمر بالإبرة داخل الفراغ هسحب الخيط واشتغل منزلقة. انا كده وصلت لفراغ حرف الفي. هكمل بقى في الخطوات المعتادة انه داخل كل حرف في هشتغل حرف في، يعني حاجة في منتهى السهولة خالص، نفس الخطوات اللي احنا عارفينها قبل كده. في كل فراغ حرف في هشتغل حرف في، بس طبعا هيبقى كلاستر سلسلة كلاستر. هرتفع ب2 سلسلة، نفس الخطوات اللي شفناها قبل كده. هرتفع ب2 سلسلة وداخل الفراغ هبدأ اشتغل كلاستر، سلسلة واحدة، وداخل نفس الفراغ الكلاستر اللي بعدها. هروح على طول على الفراغ اللي بعده. بعد الكلاستر الأخيرة مش بنشتغل سلسلة فاصل ولا أي حاجة، احنا بس بنشتغل سلسلة فاصل ما بين كل كلاستر والتانية. بعد الكلاستر التانية بلف الخيط وبروح على طول على فراغ حرف الفي. ناخد بالنا كويس جدا عشان الناس اللي بتتلخبط، احنا مش بنشتغل في الفراغات هنا، احنا كل تركيزنا بس على فراغ حرف الفي اللي هو الموجود ناتج عن السلسلة ما بين كل كلاستر والتانية. فهلف الخيط اروح على طول على فراغ السلسلة وهشتغل كلاستر. بس كده بقى هفضل اكرر، هلف الخيط اروح على طول على فراغ حرف الفي اللي بعده واشتغل كلاستر سلسلة كلاستر، واكرر في كل حروف الفي لحد ما اوصل لنهاية الراوند. نهاية الراوند بعد ما اشتغلت حرف الفي الاخير هقفل بمنزلقة في، هنا في عندي حرف الفي موجود قبل السلسلة في ارتفاع الكلاستر، هقفل بمنزلقة. مهم جدا جدا ناخد بالنا ان احنا بعد الكلاستر التانية مش بنشتغل سلاسل ولا اي حاجة، على طول بنروح على حروف الفي، وهنا في نهاية الراوند بعد الكلاستر التانية بنقفل بمنزلقة. هنكرر بالظبط نفس الخطوات. هروح على طول على الفراغ، اشتغل منزلقة، ارتفع ب2 سلسلة، داخل فراغ حرف الفي كلاستر سلسلة كلاستر. دلوقتي انا فضلت اشتغل راوندات لحد زي ما شفنا الجزء ده غطى منطقة وش القدم بالكامل وخلاص وصل لبداية منطقة الكعب. لو انت بتعملي السليبر ده لحد مش موجود قدامك فهتطلبي منه ان هو يقيسلك على شراب من اول بداية اصابع القدمين لحد بداية منطقة الكعب، فهيقيسلك من اول الشراب لحد بداية منطقة الكعب. طبعا هيقولك المقاس بالسنتي وعلى اساسه هتحددي طول الجزء ده. بالنسبة لعدد الراوندات اللي اشتغلتها بحرف الفي بالنسبة لمقاسي انا، فهنا طبعا ده عندي راوند رقم 1 و2 دول اللي هما بالعواميد، وبداية من غرزة حرف الفي عدد الراوندات 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. انا بالنسبة لي هنا اشتغلت 12 راوند من غرزة حرف في.
الخطوة اللي بعد كده هنبدأ نشكل منطقة الكعب، وهنبدأ نشتغل في قسط رايح جاي عشان الجزء ده يطول معانا ويشكل منطقة الكعب. فأنا هنا قفلت بمنزلقة في غرزة الكلاستر الموجودة هنا، وعاوزة أوصل بالإبرة للفراغ اللي هنا قبلها. اوكي، ناخد بالنا ده هنا الفراغ اللي قبل حرف الفي، فهمر هنا كده بالإبرة وأسحب الخيط وأشتغل منزلقة. انا كده وصلت للفراغ اللي قبل حرف الفي. هرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، وبعدين هروح على غرزة الكلاستر اللي انا قفلت فيها بمنزلقة هنا، وهشتغل غرزة عمود. يبقى انا كده بدأت السطر بغرزتين عمود، غرزة عمود ارتفاع 3 سلاسل، ده هنحسبه معانا عمود، فهنا عندي عمود في الفراغ اللي قبل حرف الفي، وعندي كمان غرزة عمود فوق غرزة الكلاستر على طول. ده هنا فراغ حرف الفي، هشتغل فيه عادي خالص بنفس الخطوات المعتادة. هشتغل فيه حرف في، كلاستر، سلسلة واحدة، كلاستر داخل الفراغ. فأنا كده السطر بدأ عندي بغرزتين عمود، وكملت عادي في فراغ حرف الفي، اشتغلت حرف في. بعدها هكمل بنفس الخطوات المعتادة، هروح على طول على حرف الفي اللي بعده وهشتغل حرف في، وهفضل اشتغل حرف في بنفس الخطوات المعتادة لحد ما اوصل لحرف الفي رقم 5. فانا هنا في عندي 1 2، هكمل 3 4 لحد ما اوصل لحرف في رقم 5. حرف الفي رقم 5، فلو عدينا بداية من هنا بعد غرزتين العمود، ده هنا عندي غرزتين العمود، حرف الفي رقم 1 2 3 4 5. بعد حرف الفي رقم 5 لازم انهي السطر زي بداية السطر بالظبط بغرزتين عمود. فبعد حرف الفي هروح على هنا الكلاستر، ده حرف الفي لغرزة الكلاستر، هشتغل عمود، وهنا في الفراغ اللي بعد حرف الفي اللي هو قبل حرف الفي اللي بعده هشتغل عمود. يبقى انا كده السطر انتهى عندي حرف في وغرزتين عمود زي بداية السطر بالظبط. بعد كده هبدأ اشتغل في قسط رايح جاي، هرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، هدير الشغل الناحية التانية، وهنا في عندي غرزة العمود اللي بعدها، ده ارتفاع ال3 سلاسل بيحل مكان اول غرزة عمود، هعتبرها معايا اول عمود. هروح على طول على حرف الفي للعمود اللي بعده واشتغل عمود. يبقى انا كده بدأت السطر بغرزتين عمود. بعدها هكمل شغلي عادي، هروح على فراغ حرف الفي، ناخد بالنا ده هنا فراغ حرف الفي، داخل الفراغ هشتغل حرف في بنفس الخطوات المعتادة. بعد ما خلصت بداية السطر غرزتين عمود وحرف في، هكمل بنفس الخطوات واروح على بقية السطر. لما بخلص حرف الفي الأخير لازم أشتغل غرزتين العمود اللي في نهاية السطر. فهنا في عندي ناخد بالنا ده هنا عندي غرزة عمود اوكي موجودة هنا، بعدها ال3 سلاسل، فهنا في أول غرزة عمود هشتغل عمود، وفي ارتفاع السلسلة الثالثة هشتغل العمود التاني. هكرر نفس الخطوات، هفضل اشتغل قسط رايح جاي، ولازم اخد بالي كويس جدا من العمودين اللي في بداية السطر. فبعد ما بوصل لنهاية السطر برتفع ب3 سلاسل وبشتغل غرزة عمود، بعدين بشتغل حروف الفي بالطريقة المعتادة لحد ما بوصل لنهاية السطر، وبنهي السطر برضو بغرزتين عمود. وطبعا العمود الاخير زي ما شفنا بيبقى فيه ارتفاع السلسلة الثالثة، بعدها نرتفع ب3 سلاسل ونشتغل في قسط رايح جاي لحد ما الجزء ده يبدأ يطول معانا ويغطي منطقة الكعب بالكامل. زي ما شفنا كده واحنا بنقيس الجزء ده، مهم ان نتاكد ان هو وصل لحد نهايه الكعب. فما تعمليش الجزء ده يدوبك على مقاس الكعب او لحد ما يوصل للكعب بس، لا لازم تاكدي ان هو وصل لحد نهايه الكعب. كمان لما نضم الجزئين دول مع بعض نلاقي ان هما خلاص غطوا منطقه الكعب بالكامل.
انا بالنسبه لمقاسي، بالنسبه لعدد الاسطر اللي انا احتجت ان انا ارتفع بيها، احتجت انه ارتفع ب5 اسطر. فلو عدينا من اول هنا، ده هنا اخر راوند عندي، بعديه بدات ارتفع بالاسطر، فهنلاقي انه هنا عندي 1 2 3 4 5، ده 5 اسطر بالنسبه لمقاسي انا. لو الشخص مش موجود قدامنا هنطلب منه برضو المقاسات، ان هو يقيس لنا من نهايه وش القدم اللي هو الجزء اللي احنا وقفنا من عنده لحد نهايه منطقه الكعب. برضو ممكن هو يقيس على نفسه او يقيس على شراب، بس المهم ان هو يحدد لنا طول الكعب. بعد ما خلاص بنحدد المقاس وبنوصل للسطر الاخير، بنبدا انه ننهي الشغل، فبنسيب مسافه حوالي 25 سنتي وبنشتغل سلسله وبننهي الشغل. بقى للمقاسات التانية طبعا برضو هنشتغل بنفس الخطوات، بس اكيد الاعداد هتختلف. فبالنسبة لو عندنا 7 حرف في هنشتغل على 5 وهنسيب 2، لو عندنا 8 حرف في هنشتغل على 5 وهنسيب 3. المقاسات الاكبر لو احنا عاوزين نعمل سليبر اكبر او اعرض من كده، فهيبقى عندنا 10 حرف في هنشتغل على 5 وهنسيب 5. الخيط في ابرة التنظيف، وهنا في عندي ارتفاع ال3 سلاسل، فهروح بالابرة على ارتفاع السلسلة الثالثة، وهبدأ اخيط الاجزاء دي قصاد بعضها. طبعا ممكن اخيط باي طريقة انا عاوزاها، انا بالنسبة لي هشتغل يعني كده بطريقة الزجزاج، فهتنقل كده رايح جاي من الجزء ده للجزء المقابل. نبدأ نوصل الخيط من هنا من الجزء الخلفي، هنمر بالإبرة هنا ونوصل الخيط، نرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3. 3 سلاسل دول هنحسبهم معانا أول غرزة عمود. بعد ال3 سلاسل هنحاول انه بعدها كده بشوية نشتغل كمان عمود، وبعد كده هنحاول انه قصاد كل سطر من حرف في نشتغل غرزتين عمود. فهنبدأ من اول هنا، ده هنا عندي السطر الموجود هنا بعد العمودين، هنشتغل غرزتين عمود، ونحاول انه نمر بالابرة داخل الخيوط نفسها عشان او داخل العواميد نفسها عشان ما نسيبش اي فراغات، يعني نحاول نقلل من مساحة الفراغات. فعشان نعمل ده بنمر داخل غرزة العمود نفسها. هروح على السطر اللي بعده، ده هنا عندي سطر حرف في، وده هنا ارتفاع السلاسل او غرزة العمود، فداخل السلاسل نفسها او غرزة العمود بشتغل غرزتين عمود. هنقل على السطر اللي بعده، هنا في عندي طرف السطر، وصلت للجزء الموجود هنا اللي هو بداية وش القدم. فهنا في عندي في الفراغ الموجود هنا، ده هنا عندي اول حرف في من الاربعة اللي احنا سبناهم، فهنا في الفراغ اللي قبلهم هشتغل غرزة عمود واحدة، ومش هشتغل داخل الفراغ، لا احاول برضو انه امر ما بين الخيوط. وهنا في عندي حرف في، ففي حلقتين الكلاستر هشتغل عمود فوق غرزة الكلاستر على طول، وداخل فراغ حرف الفي عمود، وفي الكلاستر اللي بعدها عمود. هنا في الفراغ اللي ما بين حرف الفي والتاني فهشتغل غرزة عمود واحدة، ومش همر برضو داخل الفراغ، لا احاول انه امر كده ما بين الخيوط. فهنا في عندي الجزء ده حاول ان اشتغل بالطريقة دي كده، وبعدين هنقل على حرف الفي اللي بعده فوق الكلاستر هشتغل عمود، داخل فراغ حرف الفي عمود، فوق الكلاستر عمود،
وفي الفراغ اللي ما بين كل حرف في والتاني هنا ما بين الخيوط هشتغل غرزة عمود واحدة. واكرر بقى احاول انه اسس راوند من غرزة العمود بنفس الخطوات اللي شفناها لحد ما نوصل لنهاية الراوند. وصلت لنهاية الراوند، وبالنسبة لعدد العواميد هنا عندي 40 غرزة عمود. فهنا في نهاية الراوند بعد ما وصلت للعمود الأخير هقفل بمنزلقة في ارتفاع السلسلة الثالثة. وبرضو عايزة أكد تاني إنه إحنا بنحسب معانا السلسلة الثالثة دي بنحسبها معانا غرزة عمود، فأنا هنا في عندي 40 غرزة عمود بما فيهم ارتفاع الثلاث سلاسل. دلوقتي خلاص كده لو أنت حابة ممكن تقصي الخيط وتنهي شغلك على كده، وطبعا برضو السليبر شكله في منتهى الجمال، لكن أنا بالنسبة لي طبعا هكمل وهرتفع براوندات من غرزة العمود. هرتفع بثلاث سلاسل برضو دايما هحسبهم معايا، أول غرزة عمود 1 2 3، وعادي خالص بقى هفضل اشتغل في راوندات من غرزة العمود. بعد ارتفاع الثلاث سلاسل هروح على طول على غرزة العمود اللي بعدها وهشتغل العمود التاني، وطبعا برضو هلتزم بنفس العدد 40 غرزة عمود. خلصت 12 راوند من غرزة العمود بما فيهم راوند التأسيس، وطبعا براحتك خالص ممكن تعملي رقبة البوت اعلى من كده زي ما تحبي. خلاص انا هنا بعد الراوند رقم 12 هنهي الشغل، هقفل بمنزلقة في ارتفاع السلسلة الثالثة وخلاص هقص الخيط وانهي الشغل. كده احنا خلصنا شغلنا. ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتستفيدوا منه. انا بشكركم جدا جدا المتابعة. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.